قلت للحب هيأت نفسي لأفعل ما شئته، أن أسمي حياتي مستقبلا يتبرأ من زمن الذاكرة. ونهضت مع الفجر، سرنا معا وسألنا ما يكون النهار. دخلت إلى مخدع الأرض، أصغيت، شاهدت وجه الطبيعة، وجه المدينة، والضوء والشمس والليل والذروات، الحقول، البذار، الحصاد، الينابيع والعشب، والكلمات التي تتزيا بأزيائها الماكرة، كلها تتوالد من رحم الذاكرة. وقتي غبار، وحبي الآن صخرته، ولست أعرف هل من أمسنا نحتت أم أنها نحتت من شهوتي وغدي. تراني الجرح محمولا على طبق من الرؤى، أم تراني لست من أحد. دمي نقيضي يبنيني وأهدمه، حتى كأني فيه عاشق ولهي وغيه، وكأني أشتهي جسدي. قلت أسهر حتى الصباح لأكتب، لكن ما أقول. انكببت أخط وأمحو وأبدأ، لا شيء. كيف تغيرت أنا، وكيف توارى كل ما كان عندي. نمت، كلا، رمى النوم أثقاله فوق رأسي. في الصباح شعرت كأني شطرت بعد هذا التشرد ملء المدائن، بعد السنين التي أرهقت كاهلي. أغني لنا لطفولاتنا، لا أصدق أني شيخت. أمشي غريبا، لا عزاء ولا أتشكى. لحبي وموتي فلك واحد، وأغوي من يجيئون بعدي أن يضيئوا بنور الجسد ظلمات الأبد.